قالوا فيها خير، اعتبروها رؤيا وقالوا والله لنلعب بالابيض يا جولدن بوي. لما احد للوين روني اكثر من ركض في ملاعب الشامبيونز ليج على 32 متر من بوابه فالديز، يضرب رونالدو مش ممكن والهدف يضيع. الله يا يونايتد، الله يا يونايتد، الله يا يونايتد، من الاسم كريستيانو باللقب رونالدو. دوري ابطال اوروبا وفي بطوله اوروبا من عام 56. رونالدو يسدد كره ثانيه في يوم كبير، كريستيانو في فورمه كبيره. رونالدو او ميسي اللي في فورمه، هو من يلعب من اجل الرباعيه من خلال امجد الكؤوس الشامبيونز. رونالدو يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد، كل الكلام اللي قلناه فيك شويه مش ممكن يا كريستيانو. في نهاية جديد مع المان العام الثاني، يتقدم الاسبان، يمشي ايتو او الهجوم، صامويل ايتو وهدف. الله يا بارسا، الله الله الله، صامويل ايتو فيس، ارفع راسك يا كاميروني، الماما افريكا. صامويل ايتو من اول كورة عاقبهم، من اول كورة دونها، من اول كورة لونها بالوان الكاتالونيا. مش ممكن يا صامويل، مش ممكن يا ايتو. هدف في نهائي السانتوري على الجالرز، وهدف الليلة في الاولمبيكو على المان. نعم، صامويل ايتو فيس يفتح باب التسجيل. شوف الكرة انيستا، كبير انت انيستا، انيستا ايتو في الجول، ايتو في المرمى، ايتو في الشبكة من ركنية للبارسا. يمشي بالكرة تشافي، خطيرة جدا. الثاني روني، مقطوعة مرة أولى، تمشي مرة ثانية في تسلل في رايو صفارة على انطلاقة رونالدو. يمر كريستيانو رونالدو، يتعدى الدون، يمشي بخطأ بكارت، يمشي بخطأ وكارت. الصفر على بيكي، السرعة، المان تو مان، ولا واحد يقدر على كريستيانو رونالدو. كرة خطيرة على البارسا، راين كيكس ورونالدو. 4 أهداف في دوري الأبطال هذا العام لرونالدو الولد البرتغالي. يمشي الرانجيكس، خطيرة لكن عالية، عالية الكرة من اللاعب الويلزي. إذا كرة تضيع عن طريق صعب الكرة، الانطلاق، الإمكانية لهجوم تشافي، فرصة خطيرة ورائعة جدا. الله على الكرة، ميسي، هذا ميسي، هذا ميسي. أوه نعم، هذا ميسي ليس تشافي. هذه ضرباته، هذه غدراته، هذه لعباته. يمشي لوتشي، ممتاز ممتاز ممتاز، لكن الحارس قبل فالديز. نعم، فيكتور ممتاز على جيتسون بارك. كرة كانت خطيرة للمانيا. يصل رونالدو يمر، رونالدو يسدد جديدة وقريبة مرة أخرى من كريستيانو. تمشي كرة ركنية، الراسية لمن؟ الراسية لأوتشي، ولكن كرة برا ورونالدو. مش ممكن، رونالدو مرة أخرى رونالدو. سيلفينو يدخل بالكرة الآن، هجمة ممتازة جدا عن طريق تيري اوري، والحكم يكون خطأ، ما يعطيش الأولوية الحكم السويسري ماسيمو بوساكا، ويكون خطأ في موقع مناسب جدا لليونيل ميسي. صوت واحد يقول بكل لغات الدنيا الله يقرب البعيد بكرة من تشافي ممتازة قريبة. الله يا تشافي هرنانديز كاد يمر محلي، اربح نادي اياكس. تمشي كرة خطيرة وركنية للبارسا. هل تكون موعد لثاني الاهداف؟ بكرة خطيرة تمر، انيستا الممتاز، يمشي الميسي، ميسي تمريرة، ريو يرجعها، فيديتش يبعدها. تمشي الكرة لراسية، جد ضيع كرة لباتريس إفرا. مش ممكن تمسكهم، لعب بلاي ستيشن، كرات بلاي ستيشن خطيرة عن طريق ميسي. عندك هذا وتخسر، مش ممكن. ليونيل اللحظة تأتي صافرة ماسيمو بوساكا، شوط ينهي برشلونة ب1-0 على المان. هدف من توقيعته في الدقيقة 10 من شوط اليوغوسلافي سابقا، واولهم استياوا دي بوكارست النادي الروماني. هرب تيري، غزال الاسمر المدمر. الله، الثاني ضيع ضربة القاضية. مش ممكن يا تيري، هذه الكاو وهجوم في تاريخ الشامبيونز. رعب هجوم. اتهمتموني بالانحياز لأن البارسا لم يقم بأتاك. اليوم اشوف الابداع
لذلك ممكن تتهمونني ضد المانشستراوية وبأنني كتالوني يا ميسي. أنا لا هذا ولا ذاك. الريتم هو اللي يفرض نفسه، الإبداع هو اللي يفرض ألوان. أسلوب الهجوم، يتقدم البارسا الثاني. مانشستر في حالة انهيار في هذه الدقائق، لم يخرج منها بالسلام اليونايتد لأنه كرة في خطأ في مقتل لتشافي لتسيكوندو بلغة الإسبان، السيكوندو باللغة الكتالونية. كيف ستمر تشافي مع ميسي؟ عنوان للانطلاق، عنوان لإطلاق الأفراح. تشافي سددها، الله على كرة القائم. تبقى يا مانشستر، ستبقى يا مانشستر. وخذوها من مصطفى كامل. لا يأس مع الحياة والتعادل يضيع. لا يأس مع الحياة، لا يأس مع الحياة. اليونايتد كاد يتعادل. فيها مرة ثانية، اشحنهم مليح المدرب بيب جوارديولا. تحب تربح مانشستر يلزم تتفوق عليه 1 ضد 1، 1 كونتر 1. سيضرب اضرب ضربة خطيرة. وين روني؟ اوه مستحيلة يا وين. اين السرعة يا روني؟ اين المنام يا جولدن؟ اين نادي مانشستر؟ كرة العرضية الحل، واحدة منها روني وسع ركنية. هذا هو حلك يا مانشستر، هذا هو طريقك يا روني، هذه هي امكانياتك يا يونايتد. الاطراف بيري سيركنها على طريقة الهايبوري، سيحاول الركن، يركنها ولكن موجود ادوين فان دير سار. الطول نعمة يا ادوين. هذا المهم، هذا اللي ينفع، هذا اللي يصلح لمانشستر. خط على رونالدو وعقدة الاسبان تتواصل، وعلى كرت اصفر ممكن للاعب البرتغيز. بويول يحكي مع الجار البرتغال ويستجد الحلول مثل برشلونة. يمشي كرة طويلة مرة أخرى في دار الدفاع، وقفها مستحيلة. البارسا يستعيد الاتاك بكرة خطيرة راسية، والثاني رصاصة الرحمة من ميسي، رصاصة الرحمة من ميسي. ستفتش عنها يا ولدي في كل مكان، ستسأل عنها المرمى وكل الأركان. ستقر على أن كرة ميسي الفنان بصمة على جبين كل برشلوني عاشق في هذا الزمان. انتهت المعركة، انتهت الحكاية في الدقيقة 70 لعيد الأولمبيكو 70. سجل البارسا الضربة الثانية. ليونيل ميسي، ليونيل تشي جيفارا. شوف الكرة، شوف الراس، شوف الهدف، شوف الفرجة. هدفين لصفر، انفلونزا كل ويكاند لكرة القدم. الأول سجل رونالدو يضيع، رونالدو لا يفتح الأبواب. رونالدو لا يتقدم للثالث عن طريق اللعب جوارديولا. رونالدو في خطأ، نعم فاول وبكارت أصفر. ماسيمو بوساكا. إذا بعد 92 في ويمبلي، بعد 2006 في سان دوني، أجواء كبيرة في نهائي لعب في مانشستر 10 دقائق. منعرج المباراة، الكرة في الدقيقة الأولى والثالث. اقترب العالمي لكرة القدم، ما فيش مستحيل يا رونالدو. حرب بين رونالدو وبويول، الحرب المتواصلة بين رونالدو وكارلوس بويول. صحيفة ليكيب الفرنسية ما فيش كلام، البارسا تفوق وفاز بجدارة الآن. والثالث لا، برافو من روني يلعب الكرة الانطلاق خطيرة، الراسية وتضيع. البارسا هو البطل. على الثالث ممكن والدفاع تصدى وفي خطأ وركنية. في ركنية يقول بوساكا لميسي. نعم، إذا ستبقون معنا من أجل البروتوكول الختامي. افرحوا بها، اكتبوها، دونوها، لونوها بالكتالان.